السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. في لي فيديو اللي دازو كنا شفنا هاد لو تكست هذا شرحناه فراز باغ فراز، ترادكسيون فراز باغ فراز. كنا شفنا الشرح ديال هاد الاسئله هادي اليوم ان شاء الله غادي نديرو لا ريبونس ديال هاد لي كيسيون هادو ان شاء الله. نبداو على بركه الله. pendant la lecture je lis et je comprends، يعني أثناء القراءة je lis et je comprends، أقرأ وأفهم. Première question, de qui parle-t-on dans le premier paragraphe؟ يعني في البروميير باراغراف على من كنهضروا، يعني هاد في هاد الفقرة الأولى على من كنهضروا على هاد، يعني نجاة فالوط بالقاسم. La réponse sera comme ça. Dans le premier paragraphe on parle de Najat Valod Belqasem. Deuxième question, quel poste de travail l'a rendu très célèbre؟ يعني شنو هي الخدمة اللي خلاتها تكون مشهورة؟ La réponse, le poste de travail qui l'a rendu très célèbre est celui de ministre de l'éducation nationale en France. يعني الخدمة اللي خلاتها مشهورة هي كونها خدات واحد لو بوست ديال المينيستر ديال رئيسة التربية الوطنية في فرنسا. Troisième question, quelle personnalité vit aux Pays-Bas؟ يعني من بين هاد لي بيرسوناليتي هادي، هاد الشخصيات هادو او هاد الاشخاص هادو، كاينه واحد الشخصيه واحد فيهم عايش في بيبا، اذا هو هذا حكيم زياش. لا ريبونس سي حكيم زياش qui vit aux Pays-Bas. Quatrième question, quelle récompense sportive a-t-il reçu؟ يعني شنو هي الجائزة اللي خداها هاد سبورتيف، هاد الرياضي؟ لا ريبونس حكيم زياش a reçu le soulier d'or، يعني حكيم زياش خدا الميدالية الذهبية. Cinquième question, qui travaille dans le domaine de scientifique؟ يعني من بين هاد الشخصيات هادو شكون اللي خدام في الدومين سيانتيفيك؟ هو هذا كمال أودغيري. On voit la réponse, c'est Kamal Oudghiri qui travaille dans le domaine scientifique. Maintenant, sixième question, quel poste occupe-t-il à la NASA؟ يعني شنو هو هذا البوست هذا؟ يعني كمال أودغيري شنو الخدمة اللي كان كيخدم في لا نازا؟ لا نازا هي واحد الوكالة عفوا كتهتم بالفضاء، كل ما هو يعني أقمار اصطناعية إلى غير ذلك. La réponse, il occupe à la NASA le poste d'ingénieur en télécommunication. يعني في لا نازا شنو كان كيدير فيها؟ كان انجينيور في الاتصالات. Septième, à quel domaine artistique appartiennent Debbouze et Gad Elmaleh؟ يعني Debbouze و Gad Elmaleh اللي هما هادو شمن دومين كيديروا؟ La réponse, Debbouze et Gad Elmaleh appartiennent au domaine artistique، يعني في الدومين ديال الفن. Ils font de l'humour et de la comédie، يعني كيديروا الفكاهة والضحك. Maintenant passons à je lis et j'écris، يعني أقرأ وأكتب. Première question, qui sont les personnalités citées dans ce texte؟ يعني شنو هما الشخصيات اللي تذكروا في هذا التكست؟ ها هما الشخصيات عندنا نجاة ولد بالقاسم، حكيم زياش، كمال أودغيري، دبوز et Gad Elmaleh. Donc la réponse, dans ce texte il est cité Najat Belqasem, Hakim Ziyech, Kamal Oudghiri, Gad Elmaleh et Jamal Debbouze. Deuxième question, qu'est-ce que ces personnalités ont en commun؟ يعني شنو هاد لي بيرسوناليتي شنو اللي عندهم مشترك؟ شنو اللي عندهم مشترك؟ اللي عندهم مشترك هما انهم كلهم مغاربة يمثلون المغرب. La réponse, ils ont toute la nationalité marocaine en plus d'autres nationalités، يعني كلهم عندهم الجنسية المغربية، la nationalité marocaine en plus d'autres nationalités، يعني وعندهم مازال
يعني جنسيات أخرى بجانب الجنسية المغربية، عندهم جنسيات أخرى. Troisième question. Donc pays du monde vit حكيم زياش et نجاة فرد القاسم. دونك هاد الشخصيات هذا نجاة فرد القاسم و حكيم زياش فين عايشين؟ لا ريبونس زياش في او بيبا اي نجاة بالقاسم اون فرانس. يعني زياش عايش في بيبا، واحد البلد سميتو بيبا، اي نجاة بالقاسم اون فرانس عايشة في فرنسا. Quatrième question. Quelles sont les passions de Kamal Oudghiri؟ يعني شنو هو الشغف ديال كمال أودغيري؟ يعني شنو كيبغي كمال أودغيري، شنو كيبغي يدير؟ كمال est passionné d'histoire et de science. يعني هو الشغف ديالو هو التاريخ والعلوم، كيبغي التاريخ والعلوم. Maintenant je m'évalue. Sur quoi ce texte nous informe-t-il؟ يعني هاد لو تكست هذا علاش شنو هما المعلومات اللي كيعطينا هاد لو تكست هذا؟ Donc la réponse, ce texte nous informe sur des célèbres marocaines dans le monde. يعني هذا التكست هذا كيعطينا معلومات على مشاهير des célèbres marocaines مغاربة dans le monde في العالم. Deuxième question. Deux des personnalités du texte ont été sacrées premiers marocains. De qui s'agit-il؟ يعني هاد الشخصيات هادو كاملين هما مثلوا المغرب أحسن تمثيل، ولكن من بين هاد الشخصيات هادو كانوا هما الاولين في الدومين ديالهم. لكن لا ريبونس نجاة بالقاسم. il s'agit de نجاة بالقاسم اي كمال أودغيري. نجاة بالقاسم وكمال أودغيري هما اللي كانوا الاوائل في الدومين ديالهم او في المجال ديالهم. 3. grâce à quoi نجاة فرود بالقاسم est-elle devenue ministre؟ يعني شنو السبب حتى فرد بالقاسم ولات نجاة فرد بالقاسم ولات مينيستر، ولات وزيرة؟ لا ريبونس نجاة بالقاسم est devenue ministre grâce à ses études en droit et sciences politiques. يعني بسبب او لا بفضل الدراسات اللي دارت في الحقوق والدراسات اللي دارت في العلوم السياسية. يعني هاد الدراسات هادو هما اللي خولوا لها انها تكون رئيسة في فرنسا. Dernière question. Dans quel domaine a brillé قاد المالح؟ يعني قاد المالح هذا شنو الدومين اللي عطى فيه، اللي كان فيه متميز؟ شنو الدومين؟ المالح a brillé dans le domaine de l'humour et de la comédie. يعني قاد المالح كان متميز في الضحك والكوميديا. حتى لهنا نكونوا جاوبنا على الأسئلة.